عودناكم على shopping هين وسريع على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. مكفين نطلع عليكم يوميا مع اصنافنا الجديدة المختلفة والمميزه، العملية لكل شخص منا، والاهم انها very high quality. وين ما كنتوا عم بتتابعونا اختاروا ال item يلي بهمكم، اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. مثل ما بيقول المثل، الدفا عفا. قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نطلع على التخت ويكون مسقع. Electric blanket بنستعملها لتدفي لنا التخت قبل ما نطلع ننام، ما إلنا الا نحطها بالكهرباء لدقايق قبل النوم، وهي كفيله بانه تخلينا دافيين كل الليل. هال electric blanket فيها remote control للتحكم بالحراره، وفيها 3 درجات حسب نسبة السقعة بالغرفة يلي نحن فيها، كما أنها كفيلة بإزالة الرطوبة كلياً من التخت، وبتساعدنا على راحة الجسم من التعب والإرهاق اليومي، لأنها بتساعد على تنظيم الدورة الدموية وراحة العضلات والأعصاب. متوفرة بقياس المفرد والمجوز، المفرد 150 ب 80 سنتيمتر ب 90 ألف ليرة، والمجوز 160 ب 140 سنتيمتر ب 120 ألف ليرة، وأكيد مكفولة لمدة سنة. بتحصلوا عليها بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. Cooking book الأصلي شكله مثل مجلد، إنما بيحتوي على 4 chopping boards بأربع ألوان مختلفة، كل لون فينا نقطع ونقص عليه نوع معين من الأكل. يعني الأحمر للحمة بس، الأزرق للسمك ولكل أنواع ال fruits de mer، الأبيض للأكل المطبوخ already مثل ال rôti مثلا، والأخضر أكيد للخضرة وللفواكه. Cooking book الأصلي ما بينكسر قد ما يوقع على الأرض وقد ما نشد عليه، مصنوع من polypropylène، وبتحصلوا عليه ب 35 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شدد عضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، حتى نحن وعم نسمع موسيقى، وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 132 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex Cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex Cream لأنه طبيعي 100%. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Salad all in one مش معقول الا ما كل بيت بعوز يستعملها ويوميا كمان. اول شيء من بعد ما نغسل الخضرة بنشفوهم بسرعة بهالطريقة الهينه، ومع فران تنوقفها بكبسه زر. بيجي معها 5 قطع للتقطيع وبرش الخضرة والفواكه. فينا نعمل فيها الجزر، الخيار، البصل، البندوره والبطاطا. تنعمل فريت اذا بدنا لانه بتقطع بعده موديلات، الموديل العادي وموديلات لتزيين الطاولة كمان. Salad all in one مصنوعة من مواد بلاستيكيه كتير قوية وما بتنكسر. فيكن تحصلوا عليها ب 58 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بنظفنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfibre كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية للإزاز العادي فيكن تحصلوا عليها ب 58,000 ليرة. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. ميني ماكس دولوكس الجديدة هي chargeur من السويد بشرج كل الأجهزة الخليوية على أنواعها وكل أجهزة الكمبيوتر. قوتها بتدور السيارة إذا كنا مقطوعين، وحتى لو كانت السيارة ما فيها بطارية نهائياً. بتدور الموتو، اليخت، وحتى كاميون ديزل يلي بيطلب طاقة هائلة هي قادرة إنه تدوره. كما فيها تشرج 3 أجهزة بنفس الوقت. مزودة ب flashlight عند الحاجة. حجمها صغير بحجم ال cell phone، ومعها شنطة كتير متينة تنحافظ عليها ونخليها معنا بالسيارة. مش موجودة الأصلية إلا عنا ومكفولة لمدة سنة. أما الأكسسوارات فهن مكفولين مدى الحياة حتى لو انكسروا. فيكن تحصلوا عليها ب 108,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.